حندرات هم. هذول ما شبابنا. تعال تاخذ سيلفي انا وانت، تعال صوروني سيلفي انا وانت، الله لا تعصب. تعال معلم. ما اخذت منك شيء يا بندوق. لك يا هاي بايدك. لك هاي ابطي ابطي هاتها. 17 سنة. لك ابطي ابطي. والله جيت غصب عني، انا مريض، انا مريض، بس جيت مشان ما يأذوا. خذوا لنا صورة انا وأبو. قرب هاك لاش. شوي شوي عندي، شوي شوي. خلص عيفوا عيفوا عيفوا. معاه مرض، معاه مرض. يلا صورونا انا وشجرة. جرثومة هذا وسخة. لا والله هذا المرض. سيلفي والاسير من خلفي واحلى ابو شقرة. تكبير. الله اكبر. تكبير. الله اكبر. تعال تعال قرب هيك ابو شقرة. ايش امنيتك؟ ايش امنيتك؟ ايش المرض يا والي معاي؟ صورنا سيلفي هيك ابو عائشة انا وياه. هشت بيوت الارميد بالقناصة هاي. ابو شقرة. بيوت الارميد. طلع شقرة. ماشي يا صاحبي ماشي، وياخذ معي. تكبير. الله اكبر. تكبير. تكبير. الله اكبر. اسمع شو امنيته. ماشي يا صاحبي ماشي. تذبحوا هذا الفرد، شو الفرد؟ عملك شوف ايش امنيته. لا لا هو بده هيك تذبيح. ايش امنيتك؟ ايش امنيتك؟ الجواز ما في. ذبح. نحن ابشع من الدواعش. سكينة عاصمة. شو ذنبك يا ابن الكلب؟ علي. هي من جوا، جوا بالمطبخ. هاي مثلا هي عرض عرض هيك كيف ربك عشان ذبح. منين هو؟ منين هو؟